صباح الخير. لسه صاحي من النوم وهروح اجهز لاول انترفيو شغل في حياتي. عملت انترفيوز قبل كده بس ما كانش الشغل، كان الحاجات تانية. فيلا بينا. انا لبست ودلوقتي جاهز. طبعا مطلوب اروح سيمي فورمال ولازم نركز في التفاصيل، نركز في التفاصيل. يلا بينا نشوف ايه اللي هيحصل. ودلوقتي رايح اركب، بس في مشكلة ان انا عرفت مؤخرا ان تقريبا علشان اوصل هناك محتاج حوالي ساعة ونص، فساعة ونص رايح وساعة ونص جاي، يعني 3 ساعات في اليوم ضايعين. بس خلينا نشوف، مش خسرانين حاجة يعني. وصلت، بس انا المفروض ان هو الطريق كان هياخد ساعة ونص، كنت عامل حسابي في اكتر من كده، يعني كنت عامل حسابي مثلا في ساعتين الا ربع، ساعتين، ونزلت قبلها بكتير. المفروض ان انا معادي الساعة 1 ونزلت الساعة 11:10 تقريبا، حاجة زي كده. المهم ان الساعة دلوقتي 12:10 في الحدود دي، وانا راكب من 11:30، فانا مخدتش 40 دقيقة في الطريق. فكده انا هضطر استنى حوالي نص ساعة او حاجة علشان اخش على معادي. مش عارف، ممكن اتواصل معاهم واقول لهم اذا كنت ينفع ادخل عادي ولا لا قبل معادي، بس هنشوف. حاليا انا في التجمع اهو، بس وفي تقريبا فرق 5 دقايق بيني وبين المكان. هي حاجة كويسة إلى حد ما إن أنا بقيت آخد بالي إن مصر إلى حد ما الحمد لله اتميزت في حاجة، إن بقى فيها شبكة طرق كويسة. في الأول علشان أروح التجمع تقريبا أنا كان ممكن آخد بجد ساعتين مثلا، يعني بغض النظر عن التجمع. أنا بسمع إن في طرق بقت أفضل دلوقتي في الناحية العامة كلها، الموضوع بقى اسهل بكتير من الاول، يعني ما بقاش ياخد نفس الوقت ولا نفس المجهود يعني. ودي اي ثينك ان دي حاجه ضروريه في اي دوله يعني، بس الحمد لله ان احنا نجحنا فيها يعني. حاجه تقريبا مش زي بقيه الحاجات التانيه، فخلينا نقول ان عرفنا نعمل حاجه في حاجه معينه. تحيا مصر. وصلت المكان خلاص، داخل عليه دلوقتي اهو. خليني اوريكم المبنى. هو اللي هناك ده، خلاص داخل عليه. هطلع اعمل انترفيو وارجع اكمل بقية الفيديو واقول لكم ايه اللي حصل. خلصت الانترفيو الاول ومستني دوري في السكند انترفيو، بس هنشوف بقى. انا بالنسبه لي كانت حاجه سهله جدا، يعني لو يا جدعان هاتوا حاجه اصعب من كده. يا جدعان انتوا ايه اللي بتعملوه ده؟ خلصت الانترفيو والاتنين كانوا تمام، يعني مفيش اي مشكله عامه، يعني ده مش فارق معايا جدا. انا نازل حرفيا اقيس مهاراتي. ثانيا انا عندي 3 شركات تاني هعمل معاهم انترفيو، ودي الحته بقى الفيصليه، اللي هو مش معنى مثلا ان في مكان ما يقبلكش اللي هو خلاص انت مش تنفع لاي حاجه تاني. الموضوع مش كده خالص. ممكن يكون الشخص معقد، ممكن يكون المكان مثلا كبير عايز خبره معينه، ممكن يكون المتطلبات نفسها مش هي المطلوبه، او انت لسه ما وصلتش للحاجه دي، وهكذا. فهو الموضوع بيتقاس بالطريقه دي بالظبط. لو ما لقيتش مكان مثلا قبلك في 5000 مكان غيره يعني، فخلينا نشوف. لسه داخل دلوقتي، خليني اقول لك ايه اللي حصل بالظبط، ولو هتروح تشتغل ايه اللي هتعمله، تعمل ايه في الانترفيو، وانا كنت في ايه اصلا، وهل انا rejected ولا accepted. طيب خلينا نبدا باول حاجه، هي شركه عقارات موجوده في التجمع، شركه كبيره. عملت الانترفيو. هو بيبقى عباره عن 2 تقريبا زي اي شغلانه، وده غالبا بيحصل في اغلب الانترفيوز. طيب اول حاجه بيبقى في الفيرست انترفيو،
وده بيبقى عباره عن ان الاتش ار اللي قاعد معاك ما بيبقاش شخص متخصص جدا. يعني مثلا لو رايح تشتغل حاجه في الكودينج ايا كان بقى، سايبر سيكيورتي، فرونت اند، باك اند، الكلام ده كله، الشخص الاول اللي بيقعد معاك ما بيبقاش شخص متخصص جدا بحيث ان هو يركز في كل حاجه بتقولها. هو بس بيعرف انت بتعرف تعمل ايه الحاجات اللي عملتها قبل كده، بتعمل ايه في حياتك، شغال ايه، عندك مشاريع قبل كده ولا لا، هتعرف تتعامل مع الناس اللي هنا ولا لا، وبيشوف سلوكك وطريقه كلامك وطريقه التعامل بتاعتك، وعلى اساس ده بيبتدي يقيم اذا كنت هتكمل للسكند انترفيو ولا لا. طيب شايف ان انت مش هتبقى فيك المميزات دي او الحاجات دي، فهو ما بيكملش ما بيكملش معاك للسكند انترفيو. طيب اوكي، فكان في اتنين. السكند انترفيو ده غالبا وبنسبه كبيره، بنسبه 99% مثلا، ان هو هيبقى شخص متخصص جدا في الحاجه اللي انت رايح تشتغل فيها، بحيث بقى ان هو يشوف خبراتك والحاجات اللي انت تقدر تعملها ويختبرك فيها، هل انت مناسب للوظيفه دي وفعلا بتعرف تعمل الحاجات دي ولا لا. طيب عامه انا كنت في شركه ايه؟ كنت في شركه ريل استيت موجوده في التجمع، من اكبر الشركات اللي موجوده في الريل استيت حاليا. وحصل معايا نفس الشيء. بالنسبه لي كان الانترفيو مش صعب خالص، الاول بالذات كان سهل جدا، كان في تيست اي كيو كده اهو، حليته وده كان تقريبا اسهل حاجه. وبعد كده عديت من الفيرست انترفيو، وبعد كده بنخش على السكند انترفيو، وبيبقى برضو بيبقى في شخص متخصص، بيبقى تيم ليدر بقى وهكذا، وبيسأل في الحاجات الفنيه، في حاجات زي كده، تعرف ايه عن العقارات، تعرف ايه عن الديفلوبر، تعرف ايه عن البروكر وهكذا. وكل الكلام ده تقريبا ما بيبقاش زي لو مثلا انت رايح تشتغل حاجه في البرمجه مثلا او الديجيتال ماركتنج او هكذا، لا ما بيبقاش الموضوع صعب خالص. انت تقريبا لو قريت نص ساعه عن الموضوع قبل ما تروح، كلامي هنا على السيلز تحديدا، الموضوع ما بيبقاش صعب. وهنا كلامي على الفريش، الناس اللي هم رايحين وهم فعلا معرفين معرفين اتش ار ان هم زيرو خبره، ما اشتغلوش قبل كده، فالموضوع ما بيبقاش صعب قوي. بيسالك مثلا اسئله زي ايه الحاجات اللي تعرفها عن العقارات، احنا بنعمل ايه هنا، تعرف ايه عن الشركه، ايه الفرق بين البروكر والديفلوبر وهكذا. بيبقى كلام زي كده يعني وبس. طيب انا accepted ولا rejected؟ بالنسبه لي الاول accepted مليون في المية، التاني ما كانش عندي معلومات كفايه، فيعني كان بالنسبه لي مش الطف حاجه، ولكن خليني اقول ان الموضوع ما بيبقاش صعب خالص. طب accepted ولا rejected ده هيردوا عليا بالليل وهعرف اذا كنت accepted ولا rejected، وبس كده، ده كل الموضوع. طب انا اختصاصي ايه اصلا؟ انا اختصاصي في الديجيتال ماركتنج، ورحت الشركه دي علشان اخد خبره عن السيلز، وفي نفس الوقت اكون اشتغلت حاجه ممكن يكون ليها علاقه بالديجيتال ماركتنج. هل دي الحاجه اللي هكمل فيها على طول؟ لا، يعني مليون في المية قطعا لا، ولكن دي هتبقى مرحله انتقاليه، لان انا مركز على مجال تاني، ولكن ده هيبقى بجانب المجال الاولاني، لانه هيدعم السي في بتاعي وهيدعم شغلي وشخصيتي وهكذا. انا محتاج ده حاليا، وبالذات لو انت شخص، خليني اقول لك اخر حاجه، لو انت شخص لسه في الكليه زي كده اهو، انا لسه في سنه تانية، لازم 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 تشتغل في الكليه او تاخد انترن، لان ده هيفرق معاك جدا جدا فوق ما تتخيل في السي في بعد ما تتخرج، بحيث ان الناس دي ما بتبقاش عايزه شخص فريش، بحيث ان هو ما يكونش اول مره في حياته يشتغل، لان ده بيخلي الناس تواجه صعوبه اولا في التريننج، ان هو بيدربك من الاول خالص، وتقريبا ما بتبقاش اتعاملت مع ناس في شغل وهكذا، فمحتاج تاخد الخبره دي. وفي نفس الوقت برضو لو هتشتغل في مجال معين، فعلى الاقل محتاج يكون عندك خبره 6 شهور فيه. طيب ما عنديش الامكانيه ان انا اشتغل، اوكي، خد تريننج، انزل تدريب، وخد خبره عن الحاجه اللي عايز تشتغل فيها بعد الكليه. الموضوع هيبقى سهل في الكليه، لان هم بيبقوا عايزين زيرو خبره. طب بعد الكليه بقى، وانت شخص خلاص graduated already، فالموضوع بقى اللي هو مستنيين منك اكتر من كده يعني،
وممكن يكون في فرص بس الراتب مثلا مش مناسب بالنسبه لك. انت كطالب ممكن يكون في رواتب معينه مناسبه عادي، بس انت خلاص ما بقتش طالب، فخلاص ما بقتش بقى تعديت مرحله الدراسه، ففي رواتب مش هتبقى مناسبه بالنسبه لك لان انت ما بقتش طالب خلاص. والرواتب دي بتبقى موجهه للناس الفريش وانت رايح فريش. فده كل الموضوع يعني. حاجه اخيره نسيت اقولها ولازم اقولها، مش معنى ان انت اترفضت في انترفيو فاذا الحياه وقفت. ده انترفيو، ده انت متخيل يعني ايه؟ يعني حاجه تقريبا هي بتقيمك اذا كنت صالح للشغلانه دي او تمام للشغلانه دي ولا لا. طيب انا مش تمام خلاص، يبقى انا محتاج اطور من نفسي. ده مش معناه ان انا مش هتقبل في اي حاجه تاني وان انا فاشل خالص خالص. ده معناه ان انا محتاج اطور من نفسي. ده كل الموضوع. بس الموضوع ما تخلوش يحبطك خالص. انا ممكن اخد ريجكت النهارده عادي، ايه المشكله يعني؟ هو مفيش غير الشركه دي، في 5000 شركه اقدر اقدم عليها. وفي نفس الوقت كل مره بتخش انترفيو انت اصلا بتاخد خبره، فالخبره دي خبره فوق خبره، معلومه فوق معلومه، وهكذا. الموضوع هيبقى سهل بالنسبه لك بعد كده. فمليون في المية هيجي في وقت كده اهو وهتبقى خلاص وصلت في حته الذروه اللي هو عادي يعني هتقبل ولا ترفض، وساعتها هتتقبل. لما الموضوع ما يفرقش معاك بجد وتحس انه خلاص انت خدت على الموضوع وعندك فعلا معلومات كفايه هتقبل. ومش معنى ان انت مثلا اترفضت في انترفيو ايا كان الشغل ايه يبقى انت ما بتعرفش تشتغل. جايز يكون عندك مشكله في السوفت سكيلز، طريقه تعامل، ان انت مثلا ما بتعرفش تهندل اللي قدامك وهكذا. ودي حاجات طبعا محتاج تشتغل عليها علشان تحسن من فرصك بعد كده. بس الموضوع ما بقاش صعب يعني. وبس كده، ده الفيديو كله. اتمنى تكون استمتعت بالفيديو واستفدت حاجه. ولو استفدت اضغط على زر اللايك، مش تخسر حاجه يعني. اضغط على زر اللايك، يلا اضغط على زر اللايك واعمل سبسكرايب في القناه عشان نشوف الفيديوهات الجايه. بقدم محتوى متنوع ومختلف وكتير، هتتبسط. وبس كده، سلام.